طبعا قبل ما بلش بحرق شرفكم بدي افرجيكم هالوساخة من ايري، وراح فرجيكم على هالتحشوك اللي راح يطلع من زبي على خواتكم. يا اخوات المنيوكة، مع انه دساتكم ما بيهزوا شعرة من زبي وجايين تسووا لي حالكم زلم على ايري، ولك اخوات المنيوكي تعالوا والله لا اسلخ زبي في عظام خواتكم، والله لا انيك بنات جسر الشعور في ايري، والله لا انيك بنات ادلب المدينة عيشة سلقين يا اخوات القحبة، والله لا انيك لك بنات ادلب المدينة يا اخو المنيوك يا مشاكس ابن السفينة، والله لا احرق شرفك على شرف المدرعة بجودة اتصل بي في ايري. ولك اخوات القحبة اخوات المنيوكي والله لا اشرط زبي في عظام خواتكم، لا احرق شرفكم بزبي يا اخوات المنيوكي. تعالوا لاخوات المنيوكي، تعالوا والله لا انيك خواتكم، تعالوا. تعال مدرعة بجود الادلبي، مدرعة بجود الادلبي، رح نيك اختك بنص العاص، رح نيك اختك وادفع بكس اختك الجلفاص، رح نيك اختك وادفع بكس اختك الاحصاص، رح نيك اختك وادفع بكس اختك المطاس. ولك اخو المنيوكي ولك اخو القحبي نياك اختك وانا الملقب بالغطاس، والله لاكبس زبي بشرف اختك يا اخو المنيوكي. تعالوا لك اخو المنيوكي المشاكس ابن المدينة، مشاكس ابن المدينة رح نيك اختك وشلحها على برنامج الكاب كات، رح نيك اختك وخليها تخليها هات هات، رح نيك اختك وادفع بكس اختك الجهازات. ولك اخو المنيوكي اخو الشرموطة والله لا اشمط زبي بعظام اختك يا اخو القحبي يا اخو المنيوكي، والله لا اسلخ لك زبي بيانات ادلب المدينة. على شرف خواتكم قديشكم اخوات.